خلطت في la mairie داروا لي livret A، زوجوني زوجوني ايوا انا الاخبار، هبلوني هبلوني الله يعطيني صبر. تروح للبلدية تخرج كاش ورقة تلقى روحك مزوج. في هاد ال caméra cachée نغلطوا الرجال اللي يجوا يخرجوا شهادة الميلاد ديالهم ونزيدوا لهم في البيانات باللي راهم مزوجين مع فلة ولا إيمان. انت سعيداني نسيمة؟ انا هي سعيداني نسيمة oui. اختي هنا راكي مكتوبة مزوجة، انت يا مرت. انا مرت هذا. sérieux؟ راك تضحك خويا. نبكي اختي وقعدي بيا راكو sérieusement، انت وين نعرفك؟ ما انا ما نعرفكش، علاش راك تضحك؟ ما نضحكش نبكي. ما تضحكش معايا. le 5 مارس هذا عندي. علاش c'est le dernier de mes اخطب عقد، انا ما نزوجش مع واحد كيما انت. اعطيني اعطيني. علاش انا نتزوج بوحده كيما انت؟ معليش اعطيني. bon ما تهضرش معايا، تقدر ما تهضرش، تقدر ما تهضرش معايا. اعطيني الورقة. قلت لك حبني نفرح parce que غلطت مع غلطوا في les papiers. اي راك حاب تزوج بيا، اي حاب تزوج بيا ça va. ما عليك ندير ma deuxième. شنو؟ قبليه خويا منك صح؟ رانا نسمعوا مليح ولا؟ هي مادام راك دير لي تهمه تاع نحب نتزوج بها قلت لها ندير القضية. لا لا ما نزوجش مع واحد كيما انت. انا وكان تفروا هذا ال problème. انا ما نزوجش مع واحد كيما خير يعني. شفتي بلي من الاول، شوف فهمتي بلي من الاول هو عاجبو الحال، فهمتي علاش مانيش نهضر معاه دوكا؟ خاطش من الاول هو عاجبو الحال، نهار اللي قلت وكان قلتي له هكا ما تقاطعينيش وانت ما تزيدش تقاطعني. وجا تخرج comme papier اصلا. واش دخلك؟ كيف حتى اسمك جمع اسمي كيفاش واش دخلني؟ دخلك قلت لك c'est pas ton problème. العزيزة لصقه. ما لصقه. اي ما تعرفنيش انا واش قاعدة ندير لك، بس نجريك normal في دار الشرع. ايمان vite fait وصلتها لدار الشرع. عندي المعرفة. ايه بالك. ايوا قولي نديك deuxième femme، انا ما نعرفوش ما ما نزوجش واحد هكذا. معليش انا اللي غلط. دوك هذا وين قلت لي ما نشتك خويا، علاش بدلت رايك؟ ما جيت موصوني ال mariage تاعي جاو زادوا زوجوني، مع من زوجني يا خويا. كيفاش مع من زوجك؟ لا لا ايه لا تنسى انا هي. خلاص معليش دوك نولي نهضر كيما راك حاب انت. يا قاغا يا واسمك انت مصطفى. لا لا دوك راني قارة، دوك راني مدام قارة، دوك راني مرتك، دوك نوريك كيفاش نحصلك. ما تقعدي وحدك هنا في الدار parce que انا رايح. ما كاش مروح، ما كاش كاع مروح، ماكش رايح منا. تقعدي وحدك راه ما تلقاش لي تنفع. نجي معاك، نجي معاك. اسمك هنا انا وايمان ما قدرناش نشدو الضحك. هذا وين كنت تقول نديها deuxième femme؟ parce que ما سمعتهاش واش هضرت. تاع انا خلاص دوكا امنت فرح، نروح نوجد فوتو، نقدر نروح ندير مطاره، نروح نبدا ندير تصديره تراكو، parce que مرتك الاولى sûrement ما تصدرش الدورية. ها كنت مسخر وعبالكم شغل jamais شفت عباد كيما نتوما، على بالكم تسمحوا لي. خلاص normal، انت jamais شتي راجل ومرتو يتضاربوا، انت jamais شتي راجل ومرتو يتضاربوا، هاكي شتي. ديروا jugement. jugement معليش، jugement هذا عندي حقوق وكذا كذا. نعم. وشنو هما؟ نفقة ديال تلفت، هو اللي تلفت، انت اللي تلفت لك عباك خطا تقول نتزوج، خطا تقول لا لا، خطا تقول ندير jugement، خطا تقول لا لا. عندي حقوق ياك، عندي حقوق parce que هو حيطلقني، انا مانيش قابله الطلاق، هو حيطلقني automatiquement يعطيني دار ويعطيني لا. انا مزوجين دوكا، دوك تحط النفقة، دوك نوريك النفقة كيفاش تجي دايرة bien sûr. جاب لي ربي لي اول مرة تخلص الحلقة مع victime عاقل بزاف malgré هبلاتو ايمان. كلشي مبروك. الله يسلمك. caméra cachée. وقتاش بديت تخاف؟ قلنا وقتاش صح حسيت روحك راك في problème كبير. ما تعرفنيش انا واش قاعدة ندير لك، parce que نجريك normal في دار الشرع. كي رحنا لدار الشرع، دار الشرع انا impossible، دار الشرع ما نحبش دار الشرع. جي معي بصحتك وخلاص. اسمعها normal، يعطيكم الصحة vraiment جبتوها. تما انت ثاني؟